نقيب المحامين ورمز المحاماة ورئيس اتحاد المحامين العرب الأستاذ الكبير سامح عاشور. الأخ الكريم صاحب هذا الحفل وهذه الاحتفالية العلمية الرفيعة أستاذ بهاء الدين أبو شقة، سيدات وسادة الحضور، نحن نحتفل اليوم بعيد من أعياد العلوم والعلم القانوني والمحاماة، عندما يتولى علم من أعلام المحاماة دوره ومسؤوليته في أن يقدم علمه وتجاربه وخبراته إلى أبنائه وزملائه، فهو يقدم دورا رفيعا لرسالة المحاماة. ودائما أقول أن المحاماة ليست حرفة ولا مهنة ككل المهن، المحاماة رسالة للدفاع عن الحق والعدل والحرية والديمقراطية وسيادة القانون، دفاع عن الوطن والمواطنين، الدفاع عن الأمة والشعب وكل مؤسساته. فأهلا به ومرحبا في نقابة المحامين، وأهلا بضيوفه الكرام الذين أضافوا لهذا الاحتفال رونقا نستشعر بقيمته وقدره وقامته بقدر ما أرى من قامات أمامي وحولي من أعلام القانون والثقافة الدينية والسياسية المختلفة والإعلام وكل صنوف الحياة المختلفة. أقول أن عنوان هذا البحث حقوق المتهم والدفاع في المحاكمات الجنائية هو ترجمة حقيقية لما حرصنا على أن نؤكده في الدستور، من أن حقوق الدفاع هي بذاتها حقوق المتهمين، ولا يمكن أن نقدم أي تقدمة دستورية أو تشريعية لنقول أنها تساهم أو تقدم حقوقا للمتهمين إلا إذا كان هناك دفاعا يمكن أن يؤدي هذه الرسالة. ولدعم هذا الدور يجب على الدستور، وقد قام بهذا، أن يدعم المحاماة، ليس دفاعا عن المحامين وليست تقدمة لطلبات فئوية أو مهنية أو نقابية، وإنما تقديسا لدور كفالة حق الدفاع. حتى عندما تحدث الدستور عن كفالة حق الدفاع اقترن هذا الحق بكفالة حقوق المحاماة واستقلالها، فلا كفالة للدفاع بغير كفالة للمحاماة واستقلال المحاماة. هذه القيمة الدستورية التي نعتز بها والتي صاغتها نصوص المادة 77 من الدستور. أستشعر بكل فخر وافتخار أيضا أن هذا البحث قد حوى كل هذه المضامين التي جاهد كل المحامين في كل الأوقات منذ بداية العمل بالمحاماة في مصر في أن ترسخ هذه القيم وهذه المبادئ وأن تقدم دورها الكبير والكريم. اسمحوا لي أيضا أن أقدم للسادة المحامين ما يجري الآن في نقابة المحامين من تطور لاستحقاقات المحاماة. بالأمس كنت في مقابلة مع رئيس الوزراء، وكانت اللقاء يتضمن 3 استحقاقات. الاستحقاق الأول يتعلق بما لدى نقابة المحامين من مديونية على وزارات الدولة المختلفة بما فيهم وزارة العدل. الأمر الثاني يتعلق بجميع الأراضي والأندية التي خصصت لنقابة المحامين وتم سحبها
والمطلب الثالث كان مطلب يختص به شباب المحامين الذين طلبوا أن يعاملوا معاملة الصحفيين في اشتراكات المواصلات مترو الأنفاق التي يمكن أن تساهم معهم في أداء واجباتهم وأعمالهم المختلفة. والحقيقة أن السيد رئيس الوزراء وفي ذات المجلس اتصل بوزير المواصلات الذي كلفه باستقبال طلب نقابة المحامين ومنح المحامين التخفيضات التي تمنح للصحفيين وباقي الهيئات المختلفة في مواصلات مترو الأنفاق. المطلب الثاني أيضا وفي ذات المجلس اتصل رئيس الوزراء بوزير الإسكان وأصدر قرارا بإيقاف جميع قرارات السحب التي صدرت من وزارة الإسكان لأراضي نقابة المحامين وإعادتها بما يتقرر من استحقاقات على نقابة المحامين أو على وزارة الإسكان. أما المطلب الثالث فقد استدعى وكلف لجنة انعقدت اليوم من وزير العدل ووزير المالية ورئيس هيئة قضاء الدولة ومساعد الوزير العدل لشؤون التنمية الإدارية والشؤون الإدارية والمستشار القانوني لمجلس الوزراء وحضور شخص المتواضع معه. وقد أوضحت للحكومة ما تمر به نقابة المحامين من أزمة مالية لا دخل للنقابة ولا للمحامين فيها بسبب إغلاق المحاكم والنيابات وتعطل القضاء فترات طويلة منذ ثورة 25 يناير. أثر هذا على المحامين من جانب وأثر أيضا على مدخولات نقابة المحامين من أتعاب المحاماة. وطلبت ليس منا ولا إعانة ولا منحة من الحكومة أن نقابة المحامين تداين وزارات الدولة بما يوازي من 600 إلى 800 مليون جنيه، أن يدفع استحقاقا تحت حساب التسوية من الحكومة لصالح نقابة المحامين. انتهى مجلسنا اليوم في جلسة قادمة غدا بوزارة المالية بحضور مساعد وزير العدل ووكيل نقابة المحامين المكلف مني من أجل بحث الأموال التي تخص وزارة المالية وتحويلها إلى نقابة المحامين خلال هذا الأسبوع إن شاء الله. هذا الأمر يحمل بداية منضبطة لضبط حقوقنا واستحقاقاتنا، ليست في إطار المطالب الفئوية وليست في إطار المطالب النقابية بقدر ما هي استحقاق لما هو مستحق لصالح المحامين. أقول هذا لنؤكد للدنيا كلها أن نقابة المحامين سوف تبقى هي المدافع الأول عن الوطن وعن المواطنين وعن حقوقهم وعن ثورتهم في 25 يناير وفي 30 يونيو. هذه الثورة بموجتيها هي الداعمة لمستقبل مصر القادم بإذن الله الذي نتطلع إليه في دولة مستقرة، دولة حديثة، دولة تقوم على كل المقومات الدستورية التي صاغها الشعب وصاغتها أقلام الأمة وإرادة الشعب عندما صوت بأغلبية كاسحة تأييدهم لهذا الدستور. سوف تظل نقابة المحامين على العهد تدافع عن هذا الحق، تدافع عن حقوق هذا الشعب وعن حقوق الأمة. عشتم لنقابة المحامين وعاشت نقابة المحامين بالوطن. والسلام عليكم.